Coucou, salut tout le monde, salut mes beautés, salut mes princesses. ان شاء الله كاع راكم بخير، ان شاء الله كاع راكم لاباس. انا راني لاباس الحمد لله. اللي اول مرة دخل قناتي وشاف المحتوى وعجبته ما ينساش يدير الاشتراك والجرس باش يلحقوا كاع جديد ديالي. مرحبا بلي دخلوا عندي. اليوم حندير لكم واحد المنتوجات بزاف شابين، مجموعة بزاف هايلة، معطر للجسم ولا اروع. كاين les deux gels douche و les pour le corps من عند نيال، بزاف بزاف top، بزاف شابين يريحوا. شوفوا تشد لكم الريحة في الجسم، تشد لكم الريحة كي تروحوا ترقدوا في الفراش. شوفوا انا مجربتهم، franchement ما عنديش واش نقول. Alors le lait il est hydratant à 100%، والله العظيم يهيدراتي لكم الجسم ديالكم à 100%. و le parfum هذا يريح كيما ال Baccarat Rouge، mais من عند، قلت لكم من عند Beauty for Life Rouge، c'est ça، Beauty for Life Rouge. شوفوا تريح la même chose كيما Baccarat Rouge. La Baccarat Rouge هذيك كيفاش تريح le genre du مسك، mais هذاك le مسك il sent bon واللي يشد واللي ريح شباب، هذاك المسك الشباب هذاك تاع الشتا. Voilà c'est. شوفوا هاد المنتوجات هادو اللي جبتهم لكم اليوم، هادو منتوجات pour l'hiver. Voilà c'est pour l'hiver تاع الشتا، يريحوا شابين ويدور ورخاص. Gel douche و le lait تاع le corps 25000 و le parfum يدير 120000. بصح شوفوا حاجات والله العظيم ما تندموا عليهم ما والو. انا je les ai essayés وعجبوني بزاف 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 بزاف. واش نقول لكم، فراشي كي نوض يقعد يريح l'odeur هادي تاع البارفان هذا. Franchement بكل صراحة ils ont très bien réussi، والله غير ils ont très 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 bien réussi. ما فهمت علاش راني نوري لكم في الشمعة. Alors l'essentiel، شوفوا هادو تصيبوهم عند رشيد cosmétique ولا وين تصيبوا les cosmétiques، وين كاين cosmétique. غير ما تنساوش نيال le gel douche و le lait تاع le corps، هاهم ليك كيفاش يجوا دايرين. و le parfum هذاك شباب بزاف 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 بزاف، و le parfum تاع Beauty for Life وما يديرش غالي، قلت لكم il fait 120000. Voilà هادو المنتوجات باش نطلعوا شوية ال moral مع المرض والشتاء والبرد tout ça، نطلعوا شوية ال moral نفششوا شوية روحنا. هيا تهلاو روحكم، تهلاو في روحكم البنات، نتلاقاو pour une nouvelle vidéo.